مطرنا بفضل من الله ورحمته. لا إله إلا الله، سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة. 14/8/1444، حي الفجر، مدينة حائل. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. مطرنا بفضل من الله ورحمة. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. لا إله إلا الله.